إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، وأنت هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات فصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، وأنت هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات فصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، وأنت ربي إلى من تكلني إلى
برحمتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات فصلح عليه أمر الدنيا والآخرة. من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، وأنت هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات فصلح عليه أمر الدنيا والآخرة. من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين، أنت رب المستضعفين، وأنت هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات فصلح عليه أمر الدنيا والآخرة. من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس.
الصالحين وأنت ربي إلى ما تكلني إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملته أمري إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي ولكن عافيتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات فصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا